عروساتي حبيباتي، اليوم جالسة أسوي هالفيديو ليش؟ حتى أفسركم شو يعني ألبوم فاخر. ألبوم فاخر أول شي هو نوعين، يجي من الجلد أو المخمل اللي مثل هاي. هاي شو يعني مخمل؟ قربي لهم خلينا نشوف المخمل. okay، أول شي هاي هال box، تمام؟ بيجي هيك ال box، هني فيك تحطي اللوجو أو بدون لوجو، انتي شو تبين، فينا نحط اللوجو أو بدون اللوجو، تمام؟ أول شي بينفتح هيك، هني شفتي في two colors، ال beige وال brown، وفي عنا كثير الوان، يعني فيك تنوعي الالوان شو تبين، نحط ال mix تبع الوان، يعني فيه لونين مو لون واحد، لونين، تمام؟ بس عادة ال beige وال brown وعلى ال gold بيعطي يعني حس فاخر، يعني هيك look فاخر، مظهر فاخر، okay، luxury. مثل ما تشوفوا هال box فيه ألبومين، حجمين، 30 سنتيمتر و25 سنتيمتر على 25 سنتيمتر، تمام؟ يعني هال box فيه يسع ألبومين، فينا نحط بالساهل، شفتوا؟ وبيتسكر بالساهل. نرجع نفتح. عادة بنسوي ألبوم العائلة، هني فيكي تكتبين حتى بالعربية الفصحى ألبوم العائلة، بنسويه هالحجم اللي هو 25 سنتيمتر على 25 سنتيمتر مثل ما شايفين، 30 سنتيمتر 30 سنتيمتر. وهني طبعا فيكي تكتبين اللوجو تبعك بالعربية بالانجليزي، او حتى كيف بيسووه هاي ال designers، فينا نعمل لك اللوجو تبعك. وهني طبعا ال USB، وال USB عنا احجام كثيرة، يعني انت وال package شريتينه بنحط فيه الصور وال videos وكل شيء. شفتوا فخامة ال box؟ ما احلاه، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شفتوا ما احلاه ال box. ومثل ما قلت لكم فيكم تشترين ألبوم واحد أو اثنين مع بعض وبنحطهم في نفس ال box بيكون. ودايما في سؤال بيقولوا لي اياه، هل بتحطين لوجو تبعك؟ لا، ما بحط اللوجو تبعي، بحط اللوجو تبعكم انتو. هاي بس demo، هاي تبعنا نحن تبع الاستوديو، حتى اوريكم شو يعني الفرق. فهاي ما بحطه انا، هاي مو لوجو تبعي رح احط، رح احط لوجو تبعكم انتو.